ومرحبا صبايا، اهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. فيديو اليوم رح يكون بسيط ومفيد بنفس الوقت. اليوم حابة اني اروح على DM وعلى دوغلاس حتى اصور لكم منتجات انتم طلبتوها مني واشرح لكم عنها اكثر، فتابعوا معي هذا الفيديو للاخر، ان شاء الله رح يعجبكم رح تستفادوا منه. فيلا خلونا نروح. اول شي خلينا نجهز ريانو لانه هو بالبيجامه. ريان ماما. فخلونا نجهزه ونروح. مثل ما شايفين كتير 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 برد. شوف شوف، كتير برد، شي ناقص 2 او ناقص 3، بس يلا خلينا نروح. عم صور من التليفون لانه الكاميرا طلع ما فيها كتير شحن، انا نسيت اني احطها بالشحن، بس يلا عادي. المهم خلونا هلا نروح على ال DM. كتير كتير برد، ما بدي انه ريان يمرض او شي يعني، فرح نعجل بهذا الفيديو. فوصلنا هلا على DM Drogerie Markt. خلونا نبلش بمنتجات منتج منتج على حسب طلبكم. اول منتج هو مي ورد مناسب للبشرة الجافة من الفيردي، هذا كتير كتير منيح. تاني منتج هو كمان كريم مرطب للبشرة الجافة، تركيبة طبية وبيهدئ البشرة وبيقلل من الجفاف. هذا كريم مرطب للبشرة الحساسة، تركيبة طبية وكتير كتير منيح من فاليدا. للتجاعيد بنصح هذا الكريم من لوريال، بيملأ الخطوط الدقيقة وينعم ويرطب البشرة. هذا الكريم مناسب للبشرة الدهنية لأنه خالي من الزيوت، بيساعد على التخلص من الحبوب. الصبية هون طلبت ماسكات، أحسن ماسكات هن من غارنييه لأنه بيعطوا على مدى طويل نتيجة حلوة. هذا المنتج هو مزيل مكياج للبشرة الجافة، كمان بيعطي نضارة وبيرطب الوجه، وهو كمان من غارنييه كتير منيح. الصبية هون طلبت فيتامينات، في كتير أنواع فيتامينات لكن هذا النوع فيتامين C هو كتير مفيد. هذا الكريم خاصة لتشقق الإيدين بالبرد، وأنا بستعمل منه ونتيجته رهيبة. المنتج اللي بعده هو شامبو ضد القشرة من البحر الميت، كتير تركيبته حلوة وبيساعد على التخلص من القشرة. الصبية طلبت شامبو للشعر المصبوغ الأشقر أو الرمادي، فبنصح بهذا من الفيتال. بنجي للمنتج اللي بعده اللي هو هذا دواء خاص لتعقيم أناني الأطفال والببرونات، كتير منيح منه وموجود بال DM. الصبية طلبت أكلات وسناكات تكون طيبة من DM، فهذا القسم كله أكلات طبيعية وصحية للأطفال. وهيك بكون خلصنا من منتجات DM. هلأ رح نروح على دوغلاس بنشوف المنتجات الجاية. أول منتج من دوغلاس هو لاصق للرموش، ماركته كتير منيحة وهو من دوو وقوي كتير، مستحيل يقوموا الرموش بسهولة. الصبية هون طلبت palette يكون فيه contour و highlight، فأنا شفت هاي ال palette من دوغلاس فيها contour و blusher وكمان highlight. هاي ماسكرا من دوغلاس لونها كتير أسود وبتعمل volume و extra dramatic look للعين. بنجي هلأ الصبية طلبت عطورات حلوة تكون موجودة بدوغلاس، في كتير أنواع مثل جوتشي ديور سي وميس ديور وجادور، عن جد أنواع كتير مختلفة فيكن تروحوا وتشوفوا. وبس هيك حبايبي وصلنا لآخر الفيديو، بتمنى يكون عجبكم وعن جد انتو استفدتوا منه. لا تنسوا تدعموني وتقدروا تعبي، اعملوا like واشتركوا بالقناة وفعلوا زر الجرس حتى يوصلكم اشعار لما انا انزل فيديو جديد. وبس حبايبي بنشوف بعض فيديو جاي، مع السلامة، bye bye.